المجتمع ما يعرفش، لان طريقه انا قلت لكم ما تعرفوا؟ لا حنا رانا فهمتونا باللي خايفين من الغاز، ماناش خايفين من الغاز. حنا رانا واعيين بمخاطر الغاز، لان هذه المقارنه تاع الامريكان سيدي الوزير. لو كونتكست امريكان اي ديفيرون دو كونتكست الجيريان. لو كان عندنا لي زانستيتيسيون امريكان كوبي كولي كيما في الجزائر، لو كان عندنا منظومه القوانين والعداله بصراحه كيما الامريكان كوبي كولي كيف لو كان عندنا الشركات ولا تكنولوجي ولي سونتر دو ريشيرش كوبي كولي كيما الامريكان كيما الجيري، لو كان عندنا لا كولتور امريكان دونتربريز في الجزائر ولي دروا دو لوم ولا ليبرتي ديكسبرسيون والمونيتورينغ تاع المجتمع المدني كيما الامريكان. سيد الوزير، حنا التخوف تاعنا والمطلب تاعنا هذا لو بوي كي ايتي فوري كي ايتي فراكتوري، على بالنا باللي ديتو لاردواز هذه وهايتي اناليزي. حنا ماناش كونتر، ماناش ضد الجزائر ما تكونش عندها ثروه، بالعكس حنا حد الغاز راه عندنا في عين صالح لينا اقرب واحد اللي حنا الأمة الجزائرية كل يعني كان جينا انانيين نفكروا بانانيه، كنا حنا نسكتوا نقولوا باللي هذا الغاز هو لينا وقريب لينا. حنا رانا واش نطلبوا من الحكومه تاعنا، نطلبوا من العداله تاعكم تشوفوا في هاد الناس هذه ماذا بينا. لو بروميير بوي ايتي فراكتوري، ديتو المعلومات سا ايتي كونفيرمي، البوي هذا لو دوزيام بوي كي اون فوراج يحبس وتطمنوا الناس وتروح الجزائر كاع ديرها موراتوار ناسيونال تكسبليكو توت لاجيري وراهم لي ديسبوزيسيون القانونيه والتقنيه ويلحقنا توت لاجيري ونبقاو عام ولا عامين وثلاثه والناس تفهم وتقنع بهذا الشيء هذا ودير. لانك قلت لنا سي سوناترا كيخصها الماء نديروا لي مسيو لو مينيستر جو ميكسكوز، هنا في لامبروفيزاسيون اللي كان ما نديروش قوانين ودي بروسيدور qui ont été révisés, étudiés, vulgarisés par des organismes compétents. Alors, on a l'aléatoire. Ou l'aléatoire, il dit les catastrophes. La même chose au saraf CO2 في كرشبة. جاونا هنايا المشتكي كيما رانا كنت تكسبليكو. Il nous a expliqué que la séquestration de CO2 elle n'est pas dangereuse. On va injecter le CO2 dans le réservoir et ça sera والو. Après 10 ans. Contamination du gaz produit, le taux de CO2 a augmenté et c'était quoi? J'ai des experts de l'étranger, j'ai des experts de l'étranger ou des écouteurs في السوسول تاعنا 400 mètres, ils ont découvert qu'il y a une faille entre les deux réservoirs, le gaz ou le réservoir du CO2, une grosse faille. La géologie, monsieur le ministre, explique les phénomènes. On ne peut pas contrôler la géologie. On l'explique après le phénomène, après la fissure, après la cassure, qui nous fracturons à 28 km. On ne sait pas où il sera l'aquifère, la continentale intercalaire, qui est la limite. Le bassin occidental, on a fait le pompage massif. L'avenir est dans la zone. Si on pompe, en même temps, l'artisanalisme a été observé, a disparu dans la région. L'artisanalisme a disparu, monsieur le ministre. J'ai une phobie. ومانيش شاهد، أنا إنسان قاري. ماذا بينا الجزائر دي انستيتيسيون، ديروا ان موراتوار، ديروا نجيبوا لي زيكسبير الجيريان، نبقاو 2 ans 3 ans، اون ريفليشي بيان. عندنا في الثقافة نتاعنا يقول لك القص نقيس شحال من مرة والقص لا مرة. علاه نروحو أنا باغي نختم، حنا ممكن دوك نخرجوا هنايا. أنا هذا المجتمع نتاع عين صالح قرانا عاوننا باش نقراو، داروا فينا ثقة، ما نشوها سيد الوزير، نطلبوا منكم توقفوا البير هذا في البوزيسيون في ليتاب فيرتيكال كيما راه. أعطينا قرار سيادي من عندك، راك وزير تاع دولة. حنايا ما مشينا للخارج، اللي قلنا للخارج، حنا نحبوا الجزائر. هذا الشخص يشوف فيه هذا، أنا قامرت بروحي العام الفايت في تيغنتورين، أنا من الناس اللي كنت في تيغنتورين، قمرت بنفسي. نمشي اليوم على بالي ان فوراج فيرتيكال كوت 8 مليون دولار، تخسروا فينا 8 مليون دولار.
ما يقول لي با كونتر الجزائر تكون عندها اون فورس انرجيتيك. ماناش كونترولي لي زالجيريان. ولا بعدنا هنا في عين صالح سيتي لي بروميي فورور مسيو المينيستر. سي او كي اون فوري و ils ont été toujours fidèles à l'Algérie. On n'a rien fait هنا في الجيري. انا مالا بيا ما نريحش نسمعها منك درك باللي اون اريت سو فوراج اي اون باسرا اوتر شوز اون ريفليشيرا توس اون لي الجيريان. راني نقول حاجه غلط سيدي المزير مانيش نقول حاجه غلط. والله مانيش مريح حتى نسمعها منك. مانيش حتى نسمعها منك مانيش مريح. انت ديسيزيون راك انسان مسؤول. راك انسان مسؤول. على بالك ما تجيش القرار هذا. اذا ما تجيش القرار سيدي الوزير يمكن حنا نمشيو للشعب ونقولوا لهم جانا الوزير وقال لنا بان الجزائر محتاجه الغاز ومحتاجه صوالح والجزائر عندها امل في البير هذا البير هذا راح ينقذنا. يرحم والديك سيدي الوزير. حنا دوك الحاجه انا ادينا قرار نروحوا وكون الشباب والعلماء ودير ليفيكاسيتي انرجيتيك ودير لينرجي سولير. حنا درنا هنايا مؤتمر انرجيتي سيروتي درنا ان جورني ديتود ما جانا حتى واحد ما شاف فينا. واحد بعثنا سوناتراك بعثنا سونار غاز حقرونا. واحد ما يسمع بينا. حنا صحاب انا حييت انا تعبت كونتونيت المجتمع انا وقفت معاه خليت خدمتي خليت كلشي. فهمونا حنا رانا من اون با دي زاكتيفيست كونتر الدوله. حنا لي زاكتور لا سوسيتي سيفيل اون فو رابورت المجتمع واش راه يقول. انا سمعت. يرحم انا ماذا بيا ما نزيدش نعاود. سيدي الوزير عندي سؤال نسقسيك ونتمنى انك ترد عليا بكل صراحه. دير لنا نولي غير انا وانت وربي بيننا. دونك الدوله اسكو جاوب لي لا قدر سؤال. الدوله اسكو الحكومه نتاعنا ان منها وهي منا. اسكو تقدر تحبس هذه الحاجه فيها تخسر فيها ولا ما تخسرش فيها؟ كي تحبسها صح دولة مساندتنا نحن شعبها ولادها. كي تخسر هي راح نخسروا حتى احنا. اما لا ما تخسرش الدولة كيما نلقاوها راح تلقانا. الخسارة كي تخسر فيها الدولة مستعدين نخلصوها ضريبة نساندوها ولا المشكل؟ والله المشكل